اريد اقابله، اناشد السيد الوزراء مصطفى الكاظمي، اتمنى التقي به واحكي له الصار بي. صار لي 7 سنوات اناشد وما حد يسمعني، وان شاء الله يسمعني واشوفه. امنيتي.